طلعت راني كملت طلعت واحد شويه. ها هي درنا هادي. دابا هاد البلاصه اللي كانت خاويه درنا فيها هو طرز الكوزه بالرباطي. ها هو طرز الرباطي، ها هو هي شتي. ودابا غادي ندوزو ندير معكم هاد الجهه الاخرى. غادي نحسبوا نجيو هاد الكوزه ضروري خصنا نجيبوها هنا في الوسط. هاي تجي في الوسط، كل ما بين هاد اللوايه كاينه كنديروا كنديروا كوزه، هي هادي. دابا غادي نجي لهنا، دائما نجيو الوسط ديالها واحد الخيط هذا. ها هي كنجيو هنايا في وحده جوج ثلاثه، نجيو هنا. هي غادي هنا وحده جوج ثلاثه اربعه، كنطلعوا بربعه. وحده جوج ثلاثه ربعه، وغنخرجوا هنايا. كنحسب 4 ديال العيون وكندخل البره. 1 2 3 4. جينا هنا، هي هنا عفوا. غنجيو هنا 1 2 3 4، كنخرجوا هنايا. هي هنا بحال هكا، وتندخلوا هذا الخيط بحال هكا. نحاولوا نجيبوه لتحت، نهبطوا لتحت. بحال هكا هو صافي. كنرجعوا ديك العين نيت لتحت، هذيك نيت هادي كنا خارجين منها، وكندخلوا هنا كنقصوا واحد العين. ها هي كنقصوا عين وكنطلعوا ندخلوا تما كاينه. بحال هكا عاوتاني كنطلعوا كنقصوا واحد العين تاني من هنا من الفوق، وكندخلوا عاوتاني. ملي كنطلعوا كنديروا كيجيونا 4 3 2 1 صافي. وكنكملوا هذيك الجهه. ها هي بحال هكا. دابا 4، دابا جاونا 3. دابا هنايا غيجوني 2 وحده 2، هما 2 كيجيونا 2. كنجيو ديك الوحده الوسطانيه اللي هي هادي بحال هكا، وكندخلوا. نمشي نشوفها واش هي نيت. ها هي كنجيو هنا 2، وكنجيو بقات لينا دابا وحده هي هادي بحال هكا. ها هي صافي. ها هي الوحده اللي عندنا هي هادي. كندخلوا. ها هي دابا درت النص تاع الكوزه. دابا غادي ندوز للجهه الاخرى حتى هي نديرها. نسيت نشد يدو بشويه باش يعاونني صافي. وكنجيو لهنا. ها هي ثاني كنطلعوا هنا بحال هكا. نقرب تحت شويه باش تبان بحال هكا. بحال هكا. وكنجيو ثاني هنا غيكون عندنا ثاني نهبطوا بحال هكا 2. كيجونا 3 هنا يا ربي. 3 2 1. دابا هادو 3 ديال العيون. دابا غادي يكون عندنا 2 وها هي 1. هما دابا درنا هنا 2. ها هي 1 هي هادي بحال هكا. وكنطلعوا دابا. ها هي هادي غادي نطلعوا دابا نديروا هنا ثاني خصها تجينا الوسط. نجيو هنا 1 2 3 4 تجينا هنا. ها هي 1 2 3 4. عاوتاني كما العاده 4. ها 3 هما غنجيو 3 هما هادو. ها 2 هما هادو. ناتي ها 2. يلا حنا نديرو بحال هكا. تعكست اللهم كاينه حتى الله الطرق.
نايله. صافي كنديرو هنا وحده، نديرو وحده وكندوزو للجهه الاخرى حتى هي باش نعمروها. قلنا جوج، ها هما جوج، وحده جوج، لا ندير ثلاثه دابا، عفوا ثلاثه جوج وحده، دابا ثلاثه، دابا جوج. نحاولوا ما نزيروش الخيط. جيم هنايا جوج، هما هي نديرو جوج قريبه باش تبان مزيان. جوج كنطلعو، وهنايا وحده، ها هي وحده. كيف قلت لكم نديرو 4 3 جوج وحده. ها هي كملت هذه. دابا غادي نطلع ثاني لهنايا الفوق، نزيد معكم وحده اخرى. مثلا جينا هنا 1 2 3 4، صافي تجينا هي هذيك. دائما البنات كي قلت لكم تناخذوا الوسط ديال هاد اللوايه وكنديروا نحسبوا 1 2 3 4 4، وكنجيو دائما كنقصوا عين بحال هكا. نصوب هاد الخيط كناخذوا دابا 3، دائما كنقصوا من الفوق عين كيجيونا 3، ونهبطوا نقصوا ثاني من التحت عين وكندخلوا البرة بحال هكا. كنجيو عاوتاني لهنا كناخذوا جوج ديال العيون، هما جوج ديال العيون، وتندخلوا كيف قلت لكم كنقصوا ثاني عين بحال هكا. صافي دابا بقات لينا وحده، ها هي وحده، وغادي نجيو ندوزو للجهه الاخرى اللي هي هادي هنا، باش حتى هي ناخذو كيف قلت لكم 3 ديال العيون بحال هكا. عندنا وحده جوج ثلاثه، وكنقصوا عين من التحت بحال هكا. هاهما جوج، وغادي نديرو هاد العين نقصوها، وغادي تبقى لينا وحده اللي هي هادي. ها هي كتجينا بحال هكا، ها هما كيفاش كيجيونا. دابا مثلا تبانت لينا مثلا بانت لينا هذه خاويه، بقات خاويه نجيو نعمروها حتى هي، نعاودوها باش اي بلاصه بانت لكم خاويه كتعاودي تعمريها بحال هكا. نجبد هاد الخيط بحال هكا، بحال هكا. كنهبطوا هنايا نرجعوا ليها نيت، نفك هاد الخيوطه تا هما هي بحال هكا. وكنجيو بغات تشبك راه كتشبك. المهم تصوبوها. ها هي صافي ساليتها. ها هي دابا شفتوا البنات. دابا غندير هاد كندير درت هادو، ها هما هي شتيها، درت انا في البيض. كان واحد العوينات كاينين لتحت كندخلوهم بحال هكا، نجيبوها نحاولوا نجيبوها الوسط
بحال هكا، وكندخلو نحاولوا نشبروها مع الرانده بحال هكا. نجيبوها في الوسط ديالها، لازم تصاوب واحد الخيط، كنجيبوها في الوسط ديالها، كنزكيوها بحال هكا، كنعاودو نخرجو ندخلو ثاني هنا، نحاولو نشدوها مزيان مع الرانده. هكا شدوها مزيان باش ما تطيحش. وكل ما هاد الحجرات شديتيهم مزيان كل ما بحال ما هكا كتجينا. ها هي، وهذه هي الزواقه ديالتنا البنات ديال اليوم. هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم، كيفاش كيجي كيف قلنا. ها هو كتجي اللوايه، وهذه الخدمه من هنايا ديك غير الغرزه عاديه، وكتجيو الجناب ديالها كيجيو هذيك الكوزه بالطرز الرباطي. هذا غنكمل فيها الفوق. وهذه هي الرشمه ديالتنا البنات. الدرس ديالنا ديال اليوم هو هذا، هي هادي. هي كيفاش كتجي البنت هي حتى هي كتجي زوينه. هي هادي، ها هي كيفاش كتجي باش تشوفوها مزيان مزيان. ها هي، يلا البنات، السلام عليكم. هاد الساعه الله يعاونكم.